انا كندير الثومه وتنديرها في الزيت العود وتنخليها كنزوجو، وكان داك الزيت كنبقى نعطيه لهم منين كيضربهم البرد. وبغيت نعرف هذاك واش مزيانه، وداك الزيت شحال نقدر نكارديه، شحال يبقى عندي المده باش السن ديال الابنه ديالك مريم؟ بنتي عندها 6 سنين ونص، وغنعطيها حتى لولدي عنده 2 عام ونص. واخا غير الثومه شحال كديري ديال الثومه وشحال كديري ديال الزيت؟ كندير 125 غرام ديال الثومه في نص لتر الزيت. وشحال خليتيها؟ شحال المده ديال النقيع ديال الماسيغاسيون؟ كنخليها 15 يوم، وكنحيد هذيك الثومه ونخلي الزيت. فشوف حنا غادي نعطيو واحد الطرح، حيت هذاك شويه كونسونطري. الا درتي غير الثومه بحال هكا كتكون مجهده، الا شميتيها غتلقاي بان الريحه ديالها مجهده بزاف. وإلا عطيتيها للبنيته ديال 6 سنين ونص وعطيتيها للوليد ديالك كيمكن المعده تسلخ، لان كتكون شويه قويه عليهم، كتكون واحد لاسيديتي، وكيكونوا المواد الكبريتيه اللي كنهضروا عليها كتحرق لنا المعده. فالطريقه السليمه باش نستعملوا الثومه نفوروها نص تفويره ياك، ونسخنوها مع شويه ديال زيت العود في حمام مريم. اكيد ما نشحروش معاه، ولكن في حمام مريم نديروا مثلا واحد 2 ضريسات ديال الثومه مفورين نص تفويره ولا نص سلقه، وكنديروهم مع معلقه كبيره ديال زيت العود، نخلطوهم مع نديروا حنا كاع 2 معالق كبار ديال زيت العود و2 فصيصات ديال الثومه، يا اما مفورين نص تفويره يا اما مغليين نص غليه. كنخلطوهم مع ديك زيت العود في حمام مريم واحد المده ديال 10 ديال الدقائق، ومن بعد ناخذوهم وناخذوا فصيص واحد نعطيوه للوليد ديالنا ولا البنيته من 6 سنين حتى 13 عام. وبالنسبه للوليدات من 13 عام فما فوق ناخذوا دوك 2 فصوصه ديال الثومه ونعطيوهم ديك الزويته ديال العود، غادي تكون احسن وغنستافدوا اكثر. ماشي مشكل، علاش؟ لان اش بغيت نقول ان ماشي خصنا نخليوها مده طويله باش يمكننا نستافدوا. الا خليناها مده طويله كنوليو كنزيدوا في التركيز، فهذيك الزيت عندك انت مثلا غتكون مخيره للشعر، ولكن شنو غديري؟ غتاخذي معلقه صغيره ديالها وغتزيدي عليها 3 ديال المعالق كبار ديال زيت العود الا بغيتي تستعمليها للشعر ديالك، اذا كتولي ديك الزيت كونسونطري بزاف. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.